الله معكم أحبائي، تخيلوا أن الحرب في أوكرانيا قد لا تبقى محصورة في جبهة واحدة، بل تمتد فجأة من الشمال من بيلاروسيا. هذا بالضبط ما حذر منه زيلينسكي مجددا، الذي قال إن روسيا قد تحاول مرة أخرى جر بيلاروسيا إلى الحرب. فهل نحن أمام جبهة جديدة أم مجرد ضغط نفسي وعسكري كما جرت العادة؟ بحسب تصريحات زيلينسكي، الاستخبارات الأوكرانية رصدت تحركات مقلقة في بيلاروسيا: بناء طرق باتجاه الحدود الأوكرانية، تجهيز مواقع مدفعية، ونشاط عسكري متزايد. وهذا يقول أنه ليس بتحليل، بل هو معلومات ميدانية مباشرة. طبعا التقارير الحديثة تشير إلى أن روسيا قد تستخدم الأراضي البيلاروسية لإطلاق طائرات مسيرة بعيدة المدى ضد أوكرانيا، ولكن في الواقع كما تلاحظون هناك أساسا طائرات مسيرة تنطلق من روسيا باتجاه مسافات بعيدة وصواريخ لتضرب أهدافا. يبقى السؤال: لماذا بيلاروسيا مهمة؟ هنا نعيد التفكير. بيلاروسيا ليست مجرد دولة مجاورة، بل هي الخاصرة الشمالية لأوكرانيا. يعني العاصمة كييف قريبة جدا من الحدود البيلاروسية، وأي هجوم من هناك يعني ضغط مباشر على قلب الدولة الأوكرانية. وأيضا كما تعلمون يعني حين بدأ الهجوم، جزء من هذا الهجوم كان قد انطلق من بيلاروسيا. لذلك وجود تهديد من الشمال يجبر أوكرانيا على توزيع قواتها بدل تركيزها في الشرق والجنوب فقط. يبقى السؤال: هل بيلاروسيا مستعدة للحرب؟ هنا ندخل في المعلومات. لوكاشينكو سبق وقال إن بلاده تستعد للحرب، لكن في نفس الوقت أكد أنه لا يريد الدخول فيها. وهنا يعني كما تلاحظون الجيش البيلاروسي عدده محدود مقارنة بروسيا، والداخل البيلاروسي ليس متحمس للحرب. هم يعتمدون فقط مقاول على مبدأ الاستعداد للقتال والدفاع، لأنهم يعني دوما كانوا يتحضرون نفسيا وعسكريا أنه قد يجري شن هجوم عليهم. أمر آخر فيما يتعلق بالمعلومات، يعني وهذا أمر رأيته كثيرا في القناة، هو لماذا لا تشن روسيا هجوما بيلاروسيا؟ الهجوم من بيلاروسيا يعني قد يورط بيلاروسيا، وبالتالي قد تضطر روسيا إلى الدفاع عنها بشكل أكبر، وبالتالي موارد من روسيا ستكون يعني محصورة للدفاع عن بيلاروسيا أكثر فأكثر، وبالتالي قد تكون ضغط أكبر مما تكون هي عامل مساعد. ثانيا الطريق من بيلاروسيا باتجاه أوكرانيا معقدة، صغيرة وضيقة ومحاطة بغابات. يعني مجموعات بسيطة من الدرونات مع صواريخ مضادة للمدرعات قادرة على إيقاف أي أرتال. أيضا فيما يتعلق بالموضوع استراتيجيا، روسيا تنظر للأمر من صورة أكبر. يعني كما قلنا، نقص في القوات مع حرب استنزاف وجبهات متعددة. لذلك كما قلت لكم، فتح جبهة جديدة من بيلاروسيا ليس بالأمر المحبذ ولا حاجة له كما يعتبرون، ولكن في نفس الوقت في حال فعلوا ذلك قد يكون لتشتيت الجيش الأوكراني وتخفيف الضغط عن الجبهات الشرقية وخلق صدمة نفسية وسياسية. وبالتالي لا أحد يمكنه حسم الأمر كيف قد تكون التحركات. وبالتالي إما يعني على مبدأ نذكر بعض السيناريوهات: إما يكون هناك تحركات عسكرية فقط بدون هجوم فعلي، وذلك ضغط بدون حرب، والهدف إبقاء أوكرانيا في حالة استنزاف وإبقاء قوات في الشمال، أو ربما ضربات مدفعية ومسيرات من بيلاروسيا مع تصعيد تدريجي دون دخول بري واسع، هذا في حال أرادوا إبقاء الحرب محدودة، أو محاولة دخول الجيش البيلاروسي الحرب، وهذا أخطر سيناريو لكنه الأقل احتمالا حاليا. ولا أحد يعلم كيف يمكن أن تجري الأمور. ولكن أعود وأقول أن هذه التحذيرات سبق وصدرت عدة مرات طوال هذه السنين الفائتة. ولكن هنا زيلينسكي لم يكتفي بالتحذير، بل قال إنه أرسل رسائل مباشرة لقيادة بيلاروسيا، وقال أن الأوكران مستعدين للدفاع عن أرضهم. كما ألمح إلى عمليات استهداف داخل بيلاروسيا ضد مواقع تستخدم لتوجيه الطائرات المسيرة. بمعنى آخر، أوكرانيا قد تنقل الحرب إلى داخل بيلاروسيا إذا لزم الأمر.
أما فيما يتعلق على هذا على مستوى العالم أو على مستوى أوسع، فالحرب قد تتوسع جغرافيا والتوتر يزداد مع الناتو، وأوروبا ستشعر بضغط أكبر، وبالتالي هنا قد نشهد المزيد من التعزيزات العسكرية للناتو في شرق أوروبا ودعم أكبر لأوكرانيا هم أساسا يعملون عليه، وتصعيد غير مسبوق. لكن تبقى احتمالات ومعلومات وتصريحات. يبقى علينا أن ننتظر، هل تتحول بيلاروسيا إلى جبهة جديدة أم تبقى مجرد ورقة ضغط؟ طبعا هذا السؤال كان منذ بداية الحرب ويسأل كل يوم وكل ساعة، لأنه دوما الأمور واردة، لذلك علينا الانتظار. أحبائي، هذا كان كل شيء، ولكن وجب التنويه للأمر لضرورته وأهميته وإعادة التذكير به كما يذكر به الموجودون والأطراف في هذه الحرب. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.